اهلا وسهلا ومرحبا بكم الناس الكل. هذه الماتينال في ساعتنا الاخيره. اهلا وسهلا بك منى. اهلا وسهلا ومرحبا بك رحيم. قلت لي منى ذكرت الضيفه نتاعي، عرفت شكون انت؟ هذاك علاش ضيعت من الاول عملت لك البلان. اليوم باش يكون حديثنا حول الكليه الخاصه للتصرف وعلوم الاداره بسوسه. ضيف اليوم ضيفنا لليوم فاطمة المتهم، مسؤول عن الانتداب والتواصل مع الطلبة في الكلية الخاصة للتصرف وعلوم الإدارة بسوسة. مدام منى جعدان رئيس قسم إدارة الأعمال بالكلية الخاصة للتصرف والعلوم الإدارة بسوسة. مرحبا بكم. عايشك مرحبا بك. سعيد بحضوركم بحضي. يعيشك، merci beaucoup, merci pour cette invitation. يعيشكم، merci pour l'accueil chaleureux نتاعكم. فرحانين برشا. خذوا راحتكم معانا راهو. اسمع، سيرتو إدارة الأعمال والانتداب، دونك تعرفوا كيف باش نديروا الحوار مع بعضنا، كيف باش يكون حوارنا سهل على الآخر. مدام فاطمة، كلية الخاصة للتصرف وعلوم الإدارة بسوسة، للناس اللي ما يعرفوهاش مازال ما عندهمش عليه فكرة. نحب نقول لهم اللي لا FMSA la faculté privée de management et des sciences de l'administration de Sousse موجودة في سهلول، plus précisément في نهج الحرية à côté du service des mines. وين ستيك؟ وين ستيك. Voilà. تخلي ستيك شوي على يمينك وتكمل تفوتها. احنا الكيس البرانسيبال اون شوازي لا بروكسيميتي باش العباد الكل تنجم تجينا. مرحبا بهم بك. احنا nous sommes une faculté agréée par l'État sous le numéro 11/2014. J'insiste sur ça باش نقول اللي الفاكولتي نتاعنا فاكولتي معترف بها في وزارة التعليم العالي والبحث العلمي. زادات نجموا تلقاونا على دليل التوجيه الجامعي بالنسبه للباشوليي لي نوفو باشوليي نتاعنا موجوده في الدليل قانونيه امور. فوالا نو ديبلوم سون اغريي امورنا مليقله. كي نحكيو على ديبلوم ليسونس ماستر، ليسونس اي ماستر موجودين. واختصاصكم كان في الاقتصاد والتصرف. هذا الاختصاص سبيسياليزي دون لي دومين دي سيونس ايكونوميك دو جيستيون. هذه هي والشوا نتاعنا هذا ما جاش من عدم. احنا نعرفوا ساعه الناس الكل اللي لي ديبلوم في تونس toutes les facultés privées offrent les mêmes diplômes. Et le parcours il est imposé par le ministère. احنا la FMSA اخترنا باش يكون اختصاصنا en relation directe avec le marché de l'emploi. علاش؟ سوق الشغل يحكم فينا في الاخر. ما نحبكش تاخذ شهاده وتقعد بطال في الدار. Exactement. Donc احنا on a fait une étude approfondie sur le terrain ورينا les besoins تاع les entreprises الكل متجهين les domaines نتاع الكونتابيليتي، la finance, le marketing, le management. شكون توا اللي عنده شركه que ce soit une grande entreprise ولا une petite entreprise، شكون اللي ما حاجتوش بماركتور، ما حاجتوش بفينانسي، ما حاجتوش بكونتابل، ما حاجتوش بوديتور. العباد الكل سي ان بوزوان اللي عمره لا يتنحى على المارشي دو لومبلوا. نعرفوا اللي احنا الناس الكل حاطيني ان طونك بارون نحب ولدي نهار اخر يولي ميدسان ولا انجينيور، اما زاده سو سون هذم دي سبيسياليتي اللي عمرهم ما يموتوا ومطلوبين معناها في تونس كو سوا في تونس ولا خارج تونس، حتى في العالم. فوالا حتى خارج تونس مطلوبين. دونك معناها سو سون دي ديبلوم تري تري مطلوبين برشا في المارشي. مدام فاطمه، خلينا نعاودوا نذكروا الناس الكل اليوم حتى راهو في الكليه الخاصه بحذاكم انتوما نعطيو اكثر من قرايه واكثر من شهاده، خاطر نعطيو دي ستاج، نوفروا دي ستاج اليوم. هذا مهم برشا راهو معناتها باش نحضرك للحياه المهنيه. دي كونتاكت اليوم نحكيو على ليبرجمون اللي زاد توفروا للناس اللي قاعده تخمم. راهو ماهوش بالسهل بو ولا ام يبدا خايف على بنته وولده 18 سنه يقول كيف باش نسيب وانا اليوم. دونك بحذاكم هذا راهو زاد مهم برشا، حتى لي كارت دو سيجور نجموا توفروه. اكزاكتومون. احنا على FMSA اون اساي توجور معناها شنو هي لا ميسيون برينسيبال نتاعنا، هي تكوين الطالب تكوين شامل. احنا على FMSA شنو هي الحاجه اللي باش نجم تميزنا احنا en tant qu'FMSA. احنا على FMSA معناها vous allez trouver la bonne orientation, l'encadrement, le suivi, l'écoute. On est toujours à l'écoute, on est toujours disponible للطلبة نتاعنا que ce soit tunisien ولا étranger. أكثر من هكا فما حتى دي كلوب مدام. إنه لو فات زاد اليوم راهو لو فات نقريك وتكون طياره وعالمي في باش تحلي اي سيتوياسيون وقت في معاك في هذا الكل، اما سي امبورطون زاده اون باراليل تكون عندك حياتك اللي تنجم تساهم بها بعد حتى في اكزاكتومون. احنا نعرفوا اللي معناها اون طونك ايتيديون لي ايتيديون الكل يعديوا اكثر الوقت نتاعهم في الفاكولتي
On a voulu faire de la FMSA sa deuxième famille. Donc on a essayé de créer des clubs, qui m'a le club de musique, club d'entrepreneuriat. On a même créé le club tunisien de la FMSA. سلام عليهم. Voilà. سلام عليهم برشا برشا. لا قاعدين يخدموا في خدمه مزيان. باهي راهو اليوم الحياه الطلابيه مهمه برشا اليوم ويعيشها وقتها. فوالا هي اللي باش تخليهم من نهار اخر معناها on essaie toujours de former. احنا عادش نحبوا معناها on se مش باش نقريكوا برا على روحكم تعب السبب. On essaie toujours de former des futurs leaders. معناها on essaie ما عادش نحبوا نخموا كان على الدبلوم نخموا على الكارير. كي يجينا تلميذ باغ اكزومبل يعني فما ايتيديانت جاتنا حابه تعمل ماستر دو ريشيرش. الماستر دو ريشيرش ديما احنا عندنا نقولوا في لي فاكولتي بريفي كي تعمل فاكولتي بريفي من بعد ما تنجمش تكمل الماستر دو ريشيرش نتاعك. احنا عندنا لي étudiants تاعنا في الFMSA qui ont été admis dans des facultés étatiques pour continuer leur master de recherche. وعندنا des étudiants زاده اللي مشيو يكملوا قرايتهم que ce soit في فرنسا ولا في كندا في اوتاوا. معناها نوتر ديبلوم معناها يخليك تمشي تقرا زاده لبرا مش سي ان ديبلوم تونيزيان معناها يقعد في تونس لا عابر القارات. فوالا سي ان ديبلوم انترناسيونال زاده اللي يخليك تقرا زاده لبرا. باكثر التفاصيل تنجموا تلقاوها على السيت اوفيسيال نتاعهم www.fmsa.ens.tn والا تنجموا تتصلوا بهم على 50 84 51 50 50 84 51 50. مدام منى جعيدان رئيسة قسم الإدارة كي نجي بحذاكم شنو هما لي دبلوم نجم أنا اليوم نخرج بهم كي نقرا بحذاكم في الكلية الخاصة للتصرف وعلوم الإدارة بسوسة؟ ساعة صباح خير ونحب نشكركم على الاستضافة و nous sommes très honorés d'être parmi vous et on vous remercie pour l'accueil chaleureux. Aïchek. Donc احنا pour les diplômes nous avons كما قالت Madame Fatma nous sommes spécialisés en sciences économiques et de gestion. Donc au niveau de la licence nous avons 5 diplômes. Nous avons le management des PME, عنا le marketing, عنا la gestion comptable et financière. On a comme diplôme de licence la finance islamique et puis en dernier lieu on a le commerce et la finance et le commerce international. ما نقتصروش كان على les licences pour assurer un certain. كان قصيت عليك بالعسل سامحني مدام منى باهي برشا اللي يمكن نحكيو على المانجمنت دي بي ام وقت نعرفوا اكثر من 80% من النسيج الاقتصادي فيه هذوما المؤسسات الصغرى والمتوسطه دونك مهم برشا. والفينانس الاسلاميك اللي هو التوجه تونسي على الاقل عالمي ماشي ياخذ في زيتها. دونك اليوم نجم نلقى روحي في مارشي كونكورونسي وقت ندخل في المارشي نتاع الشغل حاجه باهي. سينون في لي ماستر كي نحكيو على الماستر نحكيو على باك بلس 5. Exactement. خاطر توا في le système LMD. Donc licence c'est 3 ans. On va dire qu'un master نزيدو 2 ans de spécialité en master. Donc pour assurer la continuité du cursus في وسط الFMSA Business School, nous avons tenté عندنا في وسط الFMSA كان مش une seule كان مش 2 spécialités, une spécialité minimum par domaine d'activité. Par exemple في المانجمنت عندنا management des organisations c'est un master شامل en quelque sorte وعندنا la gestion des ressources humaines c'est un master bien spécifique. Donc هذايا بالنسبة للمانجمنت. عندنا زاده le marketing événementiel et touristique, عندنا la finance islamique, l'ingénierie financière et puis nous avons donc la comptabilité, contrôle et audit et puis زاده عندنا le commerce international. هذايا بالنسبة les licences ou les masters. Donc nous avons 5 licences et puis 7 masters. Nous avons 12 diplômes en tout. نعاودوا نذكروا مراي اون باراليل في الليسونس وفي الماستر واش تلقاو دي فورماسيون هذوما باش تلقاو دي فيزيت اليوم سور تيران معناتها للشركات هذوما راهو موجودين اون باراليل مع القراءه اللي تقرا فيها. Parfaitement. Donc نحب نتطرق لحاجة مهمة برشا. راهو بالنسبة للFMSA Business School le choix des diplômes il n'a pas été fait de manière arbitraire. معناتها مش بطريقة عشوائية احنا قلنا باش نختاروا tel ولا tel diplôme. C'était très réfléchi. Par exemple تو انت في المؤسسات الاخرين نجموا نلقاو معناتها la licence en comptabilité ولا la licence en finance. احنا on a essayé d'avoir une licence qui fait la combinaison des deux, à savoir la gestion comptable et financière, باش الطالب يكون عنده فكرة شاملة على الميادين الاثنين
ويكون بوليفالون وهذاك باش يسمح له انه يكون بلو كومبيتيتيف على المارشي دو لومبلوا. هذا بالنسبه دونك هذا بالنسبه للليسانس. مثلا خديت ان اكزومبل باغ سبيسياليتي. لو كان مثلا ناخذوا لا سبيسياليتي كونتابيليتي كونترول اوديت او نيفو دو ماستر، راهو الطالب عندنا احنا في الاف ام اس ا بخلاف لو ديبلوم اكاديميك en comptabilité contrôle et audit, on lui fournit une formation complémentaire qui va lui permettre d'avoir des informations complètes, une formation plus complète شاملة أكثر اللي باش تخول له أنه يعدي لو كونكور ناسيونال دو ليكسبرتيز كونتابل ويولي إن شاء الله دونك خبير محاسب. ان فيتور اكسبير كونتابل ان شاء الله. ان شاء الله. نعاود نذكرهم لازمني الباك باش نقعد نقرا عندكم ليسونس، لازمني ليسونس باش نمشي نقرا عندكم ماستر. اكزاكتومون هذوك لي كونديسيون دادميسيون. نجم انا قريت ايتاتيك ليسونس ونجيب حداكم ماستر. بيان سور بوسيبل الحكايه. باهي نعاود نذكركم اكثر تفاصيل تنجموا تلقاوها على www.fmsa.ens.tn. اكثر من هكا سيلول ديكوت خليه استماع موجوده عندكم مدام فاطمه بالنسبه للعائلات وليزيتيديون. كما قلت لك ليتيديون ديما يقضي وقته في لا فاماسا. معناها لا فاماسا سي سا دوزيام فامي. دونك اون ا كريي اون سيلول ديكوت بور لي étudiants. السيلول ايكوت هذيك شنيا هي حاجه مهمه برشا، هي نقطه تواصل ما بيننا وما بين الطالب. باهي شنيا ها سيلول ديكوت؟ باهي احنا نعرفوا اللي عندنا دي étudiants étrangers et des étudiants tunisiens. Les étudiants étrangers lorsqu'ils viennent ici en Tunisie, c'est la FMSA qui assure le logement dans un foyer universitaire. C'est elle qui assure aussi l'obtention, la préparation des papiers pour qu'ils puissent avoir la carte séjour. D'accord? Et puis نعطيك المشي وجاي نتاع الادارات ترتفعوا منهم يعرف كان الكارت سيجور نتاعو وين يسكن. فوالا وين يسكن aussi. C'est très important à la khater l'étudiant étranger lorsqu'il vient ici pour la première fois en Tunisie, c'est sa première expérience. Le parent il doit être assuré. Donc on essaie ça, déjà on est toujours en contact avec les parents, que ce soit tunisien ou étranger. الكلهم يعرفوا ولادهم هوني في la FMSA فاش قاعدين يعملوا. C'est pour ça que la FMSA c'est une famille, c'est sa deuxième famille. On est toujours à l'écoute. شنو اخر حتى بالنسبه للطلبه التوانسه زادا اللي جايين من كافه انحاء تونس مرحبا بهم. زادا لا فمسا باش تعاونهم باش يرقاو زادا وين يسكنوا وتعاونهم زادا حتى هما زادا جايين باش يبعدوا على عائلاتهم. لا فمسا زادا سي لور دوزيام فامي. En plus par rapport au قال لي نعرف مدام اسمع اللي قاعد انا في بالي باش نقول لك كي تدخل لنا زاد سيلول ديكوت للفاميليا ليتيديون نعرفوا زاد راهو العمر نتاع 18 22 ديليكاتو شويه. انا دي étudiants اللي يجيو ما عندهمش حتى 18 ans. انا قلت 18 انا ما عندي ليش معناها on doit vraiment معناها كونوا موجودين لنا معناتها on va les orienter. On est toujours là et ils le savent. معناها on est toujours là, on les suit حتى في الفوية, on est toujours en contact avec eux حتى pendant les vacances, on est toujours là. فهمت؟ تنصحوهم مثلا حتى في الشوا نتاع القرايه باغ اكزومبل نجي نقول لك راني هكا نحب نعمل ماركتينغ تقول لي مثلا لي فيو لي نوت نتاعك مثلا يفو ميو تمشي تنصحوهم ولا يجي خلينا نقراو كاو يجي لا فما ساعه باش يجي من برشا سبيسيال معناها مش باش يجي كان عامل ايكونومي ولا فما دي وحيد عاملين انفورماتيك ليتر. احنا اون اساي ديل ديبار دو باش نعملوا لهم معناها كيما on va les orienter كيفاش باش نعملوا لهم باش نشوفوا شنو هما لي لاكون نتاعهم فاش ناقصين. ما نعرفوا لي ليتيرير ناقصين في المات ما ماهمش فاهمين. دونك احنا حتى لي انسينيون تاعنا من الاول ما يدخلوش ديريكت في البروغرام. اون اساي توجور باش ناطروهم من الاول باش نفسروا لهم دو كوا يساجي باش نعملوا لهم لي بيرسبكتيف نتاع كل دبلوم نفسروا لهم لي دبلوم نعطيهم لي بيرسبكتيف نتاعهم. وسناي معناها كيما نعرفوا حتى pour l'obtention de la licence عندنا 2 ans de tronc commun. 2 ans de tronc commun باش تخلي للطالب بالوقت باش يفكر شنو يحب يعمل. احنا entre temps on essaie toujours de voir هو فاش باهي on essaie de l'orienter petit à petit حتى لين هو au bout de la 3e année باش يشد ثنيه باش يعرف روحه فاش يحب يسو سبيسياليز. مدام موني نتصور ككليه خاصه للتصرف وعلوم الاداره بسوسه وقت اللي حالينا حالية الفاك فما اوبجيكتيف بريمورديال معناتها وعلى شنو قاعدين ريت في الاخر لي فور اللي عاملين الناس الكل باش يمشيو لوبجيكتيف
ابخي تو سي كوا لوبجيكتيف اللي تحبوا توصلوا له ككليه الخاصه للتصرف وعلوم اداره بسوس؟ دونك احنا كما قلنا بكريكا اهم حاجه هي لومبلويابيليتي نتاع الطلاب نتاعنا التشغيل. هذيك لازم نسكر عينيا ما فماش. احنا باش نضمنوا الكريديبيليتي نتاعنا للي بارون كو سوا للبارون بيدو يقول لك معناتها قريت صغير بعد 3 سنين ولا بعد 5 سنين ماذا بيا طول يدخل سوق الشغل. اما احنا بالنسبه للطالب معناتها شنو نجموا نزيدوه بخلاف الدبلوم على خاطر الناس الكل elle offre des diplômes que ce soit في l'étatique que ce soit في البريفي. احنا pour garantir cette employabilité فما disons نحاولوا باش تكون فما une تكامليه كبيره على اكثر من القرايه صحيح اكثر من دبلوم اكزاكتومون في الفورماسيون نتاعو. كيفاش اون غارانتي cette formation complète à travers beaucoup de visions, voilà, donc de moyens. La première chose que l'on fasse pour nos étudiants, ce sont les visites entreprises. اللي أول حاجة هو يقرأ يمشي يطلع على شركات كومون سا سباس ريالمون ملي كنت تحكي له فيها يراها بعيني. Les coulisses le fonctionnement de l'entreprise, ils chauffent réellement les départements, شنو يخدم chaque département. وهذا il est garanti à travers donc des conventions de partenariat مصحينهم احنا مبرمين مع نزل مع وكالات اسفار مع شركات صناعيه etc. donc هذايا بالنسبه للكومبليمونتاريتي نتاع الفورماسيون اكاديميك. دونك الفيزيت انتربريز منو للعام زاده بخلاف لو كورسوس اكاديميك عندنا دي فورماسيون كومبليمونتير اللي يوليو ان ريتوال في وسط الف ام اس ا واللي البروغرام نتاع لي فورماسيون هذوما نعطيوه للطالب دي الديبي دو لاني داكور. دونك هذوما ce sont des formations في soft skills en développement personnel en art oratoire. دونك هذاك الكل يحاول للطالب كيف دونك قلنا باش يكون عنده une formation complémentaire. حاجه اون اوتر سبيسيفيسيتي مهمه برشا خاطر ساعات ما يعرفش ليتيديون يبيعوا روحه في اونتروتيان دومبوش راهو خاطر واحد في كلمتين ثلاثه وما حضرش روحه. دونك مهم برشا باش هو يبيع روحه ريالمون باش يبيع روحه راهو اكزاكتومون. دونك الحاجه الثالثه سي كو la pédagogie d'enseignement في وسط la FMSA Business School ce n'est pas une pédagogie classique. نعتمدوا برشا على la pédagogie active. مش معناتها pédagogie active, ce sont les nouveaux moyens de communication pour transmettre le cours, à savoir عندنا les classes inversées. فهمتك. Donc les séminaires, les tables rondes وكل دونك هذايا الكل دونك نعتمدوا عليه في الاف ام اس ا بور ترانسميتر لانفورماسيون. هذا الكل راهو موجود في الكليه الخاصه للتصرف وعلوم الاداره بسوسه www.fmsa.uns.tn 50 84 51 50 50 84 51 50. سينون الناس اللي ما خلطتش نذكروهم نهار الخميس لو 3 سبتمبر 2020 عندنا جورني بورت اوفيرت موجوده وين بالضبط كيفاش؟ زيد حاجه على مدام موني هذا الكل ما ينجم يكون موجود في الاف ام اس ا كان غراس لي انسينيون لو كور بروفيسورال نتاعنا ولي زيكسبير فوالا باش ما يتغشوش علينا على خاطر فريمون نشكرهم برشا بور لور ديسپونيبيليتي وبالحق الكاليتي دونسينيومون نتاعهم ولي زيكسبير زاده نتاعنا اللي يجيو يقريو في الاف ام اس ا بور دوني لو بلوس للطالب باش الطالب ينجم يسو بروجيت. صحيح. حكيت على الجورني بورت اوفيرت باهي يعني بالمناسبه هذه نستدعى العباد الكل الجورني بورت اوفيرت نتاعنا نهار الخميس 3 سبتمبر à partir de 9h du matin il y aura 9 متاع الصباح il y aura une journée porte ouverte qui va porter sur la vie estudiantine de la génération Z. Donc il y aura des débats, il y aura des workshops, il y aura des débats qui vont concerner l'orientation de l'étudiant, la vie estudiantine même. Voilà. Des workshops sous 2 thèmes, la confiance en soi et les pensées positives. والافكار الايجابيه كان صح التعبير. Voilà, c'est ça. دعوتي خاصة الناس الكل يسمعوا فينا تو بعض الاولياء يبدا تو مازال حاير حتى كان عمل الشواء الاولاني صحيح اما ماهوش كونفاكو بيه مقتنع ينجم يجي يسمع ولده ولا يجي حتى وحده يسال اجا احنا لنا اون فا ريبوندر افو كيستيونمون معناها باش نحاولوا نجاوبوا على اسئلتكم الكل. مرحبا بكم باش تلقاو الاساتذه نتاعنا باش تلقاو الليدرين نتاعنا
يورا دي موجودين باش تسالوا راه فوالا. مرحبا بكم في كل انديبوندامون من الفم اس الناس اللي جا اسال اسمه بورتو فيرت جيت تسال وكها اكزاكتومون. مرحبا بهم ابارتير دو 9 دو ماتان في لي لوكو دو لا اف ام اس. نعاود نذكر بالعنوان نهج الحريه على الكيس البرانسيبال اكوتي دي سيرفيس دي مين وستيغ نتاع سهلول. دونك مرحبا بالاولياء الكل بالطلبه الكل باللي نوفو باشوليي. ونعاودوا نذكروا زاد الناس الكل مدام فاطمه باش ما ننساش. فوالا عندنا توت ان بروغرام. البروغرام ديتايي باش يلقاوها على الباج فيسبوك نتاعنا اف ام اس سوس. وينجموا يزوروا زاد السيت ويب نتاعنا www.fmsa.ons.tn. ينجموا يكلمونا بور بلوس دو ديتاي على الجورني نتاعنا ولا على اي انفورماسيون تخص الاف ام اس على 50 845 150. زاد ينجموا يكلمونا على 73 822 598. عندي جيني هذاك اش قلتلاش نسيت النمرو خاطر بكري نحب نعطيهم ديما نمرو سهل باش يقعد في بالهم هاكا ساهلين. فوالا 50 845 150. هذايا نجاوبكم اني اتو مومون. مرحبا بكم مرحبا باسئلتكم الكل. اخر معلومه مهمه انه دي بورس ديتود لي ماجور اللي موجودين كل عام هذوما تقدموا. لي بورس ديتود بور لي ماجور دو بروموسيون. كل معناها بور فو دير كل عام عندنا اون نوفوتي. معناها ساعات نعطيو دي بورس ديتود خساره سنه اون با بو فو لو سيتواسيون تاعنا صايب مع الناس الكل. Donc, ce n'est la haqiqa, on a fait autre chose, mais généralement, les majeurs de promotion, ils sont bien gâtés, ou ils sont vraiment... Voilà. هذه دعوتنا الناس الكل باش نجموا تسالوا. عندكم من نهار الخميس 9 متاع الصباح سهلوا تخليوا ستيك على يمينك ديك تفوتها تهز عينك شويه على يمينك تلقى اف ام اس بالازرق البني هذيك الكل من 9 متاع الصباح. تلقاو مدام منى تلقاو مدام فاطمه اللي دايرين الكل الناس الكل موجودين www.fmsa.ons.tn. سينو تكلموا مع ال 50 845 150 وين تسالوا باكثر التفاصيل ديما تلقاو الا على الباج فيسبوك نتاعنا فمسا سوس. لي ريبونس سون انستانتاني نجاوبوكم على اسئلتكم الكل. نيزيتي با نو كونتاكتي. ومرحبا بالناس الكل نهار الخميس 3 سبتمبر في لي لوكو دو لا اف ام اس. مدام فاطمه المتهم مسؤول على الانتداب والتواصل مع الطلبه. مدام منى جعيدان رئيسة قسم اداره الاعمال. حديثنا اليوم كان حول الكليه الخاصه للتصرف وعلوم الاداره بسوسه. نعاود ذكركم نهار الخميس بيبانو مفتوحه ابارتير من 9 متاع الصباح. مرحبا بكم. يورا لو كيما قلت لكم لو بروغرام ديتايي على الباج فيسبوك نتاعنا فما ساسوس. هكا نكون وصلنا لاخر نجمه الصباح. مرحبا بكم يا مدام. ريت مساله فيصل ولا حكايه تعدى الوقت راه سهل على الاخر. اجابه بحثنا الناس الكل تنجموا تتابعونا راه زاد على الباج اوفيسيال فيسبوك نتاعنا كام لايف ان جرون ميسي ليكيب كامله. صاي ميرسي على تصاور منى كوتي برود وانيماسيون تعبنك برشا كالعاده في دقيقه صاي منى. مريم اللي اخترت لكم برشا موسيقى. ما ننساوش ليكيب كامله في البرود وريداكسيون 6 متاع الصباح غدوه على نجمه فهم. تشاو تشاو باي باي ادوما. كل حد فينا كان يحلم بخدمة يحبها يشوف فيها